ومن يسمع كل مسلم يا رب يا الله. آمين. ابو عبد الله اتحفنا عشان بروح للشيخ بندر. فيها محاورة يا سلام جرت بيني وبين الشاعر الكبير شاعر العرب سلطان بن وسام، ونعم، ومسي عليه بالخير عبر المنبر. ونعم. قول قاف مع الهاجر سلطان يسوى له 100 قاف. يا سلام. الشاعر اللي يجمل يا الله انت بطيب يومه، الشاعر اللي يجمل يا الله انت بطيب يومه. أبو محمد وأنا مقصودنا تحقيق الأهداف. يا سلام يا سلام. لكننا اليوم في الميدان واحد من خصومه، لكننا اليوم في الميدان واحد من خصومه. قال لولا الساحة كان أقول أنك تذكرني بصياف. نعم نعم. وليا وصلت السما تراك واحد من نجومه، ولا وصلت السما تراك واحد من نجومه. يا سالم أنت تعرف أن الحمول ثقال وخفاف. يا سلام. لكنها وجس على كيفك ترى الأرض محكومة، لكنها وجس على كيفك ترى الأرض محكومة. قلت ما دام ما عندي خلاف، ما دامك معي ما عندي خلاف. يا سلام. وما لامني يا ولد وسام جعل الله يلومه، ومن لامني يا ولد وسام جعل الله يلومه. أنا بقلبي ترى يا شوف شيء صعب ينشاف. بسم الله على قلبك. وهجد اللي بنفسه يا طويل العمر زومه، وهجد اللي بنفسه يا طويل العمر زومه. قال الجمال يضع يمديك تغرفها بمغرف، هل أن نفسك من التوفيق والخير محرومة، هل أن نفسك من التوفيق والخير محرومة. قلت أسبح بحر والمعارك خضتها ماني بخوف. كفو كفو. ولك وما هو لي على هومتك يا سلطان هومه، هومتك ما لي على هومتك يا سلطان هومه. سلامتكم. بيض الله وجهك. بيض الله وجهك. أنا أشهد أنك تطرب اللي يسمعك إطراب، بقيتها قرار ولا كورال ولا جواب. أطربتنا أسعدتنا أتحفتنا، هنا هنا ولا هناك جمهورنا. لب عينك يا. ربنا يسعدك ابو عبد الله، ربنا يبارك فيك. احسنت. هذا طال عمرك ابو عبد الله الى منه قال زين المقال، ولا يهون ابو سعود ولا يهون البقيه. الله يسعدكم جميعا ويبارك فيكم. شيخ بندر يقول يا شيخ بندر يا ابو عبد العزيز.